جيت نحب نعرس. انا نحب نعرس تو. شوفوني ولا شق ودق وتوتر. ينظم وينظف وكل شيء تري بالدار، حاسه ما يخرج هو لبرا الشارع، juste انا نخدم ونعكسوه الحكاية، juste مكياج ولبسه وهو يعمل كل شيء، ما يسالش نعرفه يحبني اللي مش ياخذني. نحب نعرس، نحب نعرس، شوفوا لي ولا OK. انا وما هي نحب نعرس، عاملين publicité اللي يحب يعرس او يجينا نحن. Spot بدك صاحبي يفدلك. نقول لك حاجة، لا نعرف في ال groupe تاع العرس فهمتيني، تعرف الزواج كنت انتفع انا بعد هبطت pub هاي. ليش هبطت؟ اقسم بالله، اقسم بالله بالحق تكذب، ما تصدقوش تكذب. اسمها الحاسي كتبت انا اسم الشهرة. اي صحيت 17 سنة اريد جواز الزواج فهمتيني، حسيتها معناها انتم malgré l'âge نتاعكم توا صغير، معناها تخمموا في العرس. خطبة نقول لك مش عرس، مش عرس عرس، مش عرس عرس عرس. تفضلوا طلعتوا معناها مش عرس عرس. انتم presque 18 presque. طيب كم باش نطيب باش على الاقل طالبوا بخطبة معناها. هاي صحيح صحيح. هو يطيب، تا هو يطيب، ايش بيك يا تا هو يطيب، هو يطيب، ما هو باش ياخذني، اللي يحبني باش ياخذني هو يطيب، هو ينظف، هو يقضي. انا شنو، انا juste مكياج ولبسه، juste مكياج ولبسه وهو يعمل كل شيء، ما يسالش نعرفه يحبني اللي مش ياخذني. نعرفوا نحب. هي معناها انت طالب بانه يجيك راجل يعرف يطيب وينظم وكل شيء تري بالدار، حاسه ما يخرج هو لبرا الشارع، juste انا نخدم ونعكسوه الحكاية، نعكسوه ما يسالش. نحب نتعرس بواحد هاكا demande بربي راهي طالبكم براجل هو يطيب وهو يقضي وهو يغسل. ما طيب شعرك يا بس. لا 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 ما يسالش، ما يسالش. فما باس رجال هكا علاه فماش. ماكش فاقده الامل déjà. فاقده الامل. OK مازلت صغيرة déjà 18 سنة. مازال بكري، مازال نتصور توصل لها المرحلة باذن الله. وانت سامحني طالب كيفها براجل هو شنو راجل طيب هو شكلك على بعض متبيعه اللي باش ياخذها لازم تعرف الطيب يا ولدي، راه تاخذها باش تبقى جيعان. هي طالب براجل يعرف يطيب ويقضي وكل شيء، هي تخرج ويقعد في الدار. وانت باش تعملش باش تعب، مش يمشي يشيلنا من برا يشري. تعيشوا على l'importé. اي كريب نوع له. تنوع له. ساعات باش نمشي لوحدي نخرج نشري له انا. تعب. لا لا يشني فكرة، مثلا تقول له هاني باش نمشي نشري ماكله وتخبيها داخل في الكوجينه وما تشلقوش لي هي شريتها سما طيبتها. حتى كان حلب تقول له ما تحلبش، اكل واسكت. تجي ام تجي حماتي. تجي حماتي. نكلم امي طيب فهمتي. حماتك تكلم امك طيب. قبل من نهار وتكذب على حماتك معناها. شوفي الماكلة، شوفي دو يطرشق. طيب ولا كنتي محلاها، كنتي شفتها طيب ولا كيف فخورة كي قدامها. كسكسي بالعصبان، كسكسي بالعصبان معناها شو تخمم 18 سنة تخمم باش تطيب لحماتها كسكسي بالعصبان، ما شاء الله عليك. انت اش تطيب لها؟ نطيبها الاندومي. عايشة على الاندومي. حاسيلو محلاكم ومعرفة طيبة وبري ال fiancée ولد عمتك بيز ولد عمتك.